حنا كاع العيالات عندنا واحد المشكل كنعانيو منه، الاغلبية ديالنا كيعاني منه، اللي هو تساقط الشعر. كاين مشكل ثاني اللي هو القشره. عندنا في شركة مايفا بيجو العلاج لهاد المشاكل بجوج. فبطبيعه الحال كتعاني من القشره، عندك شامبوان ديال اليازير ديال ازير علاجي للمشكل القشره، دقه بطلة دقه بطلة البنات، دقه بطلة. هذا واعر، كتاخديه كتغسليه بجوج غسلات كتبان لك النتيجة. الغسله الاولى تبان لك النتيجة وعاد تزيد الغسله الاخرى. عندك الحكة في راسك كتحيدها لك، عندك القشرة راه كي قلت لك efficace. عندنا واحد المشكل الثاني اللي كيعانيو منه العيالات اللي هو تساقط الشعر. عندنا شامبوان ديال الحشيش، كتاخديه كتبقاي كتغسلي به. اقسم بالله الا جاونا على هاد الشامبوانات شهادات كثيرة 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 من بزاف ديال الاخوات اللي استعملوهم ولقاو عليهم نتيجة ولا اروع، الحمد لله. يعني البرودويات ديال شركة مايفا بيجو ما كيحشموكش مع ال client، هذا هو اللي اساسي. دائما كنخدموا على الجودة، والجودة اساسية. باش تكوني بياعه وشرايه كيخصك تكوني كتبيعي واحد الحاجة اللي تحمر لك وجهك مع ال client. السيد او السيدة اللي يتقدم من عندك يرجع عندك ويرحم لك الوالدين ويقول لك شكرا ليك، ويقول لك عاود جيب لي من هذا المنتوج هذا حيت عجبني. انا هذه هي النقطة اللي كنبازي عليها دائما، ان الجودة هي اللي كتخلي ال client يكونوا معك ويبقاو معك دائما، الحمد لله، وكتبقاي دايرة بلاصتك في السوق. اما الا كان واحد عاد ياخذ من عندي واحد ال produit وما يعطيش نتيجة ويمشي في حالاته، هذا ما ربح ما توزع. بالنسبة لشركة مايفا بيجو فال cosmétique ديالها معالج لجميع مشاكل البشرة والشعر. مثلا عندك القشرة، عندك تساقط الشعر، عندك الماكلة في راسك، عندك اي مشكل كيف ما بغى يكون، عندك القمل، عندنا كاع العلاجات ديال هاد المشاكل كاملين. عندك شي مشكل في البشرة ديالك، مثلا الكلف، عندك الحبوب، عندك الكزيمه، عندك الصدف، اي مشكل عندنا الحمد لله les produits اللي تيليقوا ليه. نقطة مهمة، راه المنتوجات ديال ال cosmétique اللي عند شركة مايفا بيجو راه حاصلين على الترخيص ديال وزارة الصحة، حاصلين على شهادة الايزو وشهادة لونسا بطبيعة الحال، وحيت محترمين معايير الجودة والسلامة فهم عندهم البطاقة التقنية اللي هي PMP. ما نساوش واحد النقطة إضافية، ان المنتوجات ديال شركة مايفا بيجو ما مقتصرينش على ال cosmétique، عندنا مكملات غذائية. المكملات الغذائية عندنا مثلا المورينغا، عندنا سبيرولينا، عندنا المورينغا اقراص، عندنا المورينغا اوراق، عندنا المورينغا بودر، وعندنا عسل المورينغا، عندنا كذلك سبيرولين، وعندنا عصير الالويفيرا. كاين كذلك واحد المكمل غذائي لمنع تساقط الشعر، كيعالج لك الذات ديالك من الداخل. الحمد لله هاد المكملات هما راه حاصلين على واحد الشهادة اللي هي شهادة لونسا وشهادة ديال الايزو، وحاصلين على الترخيص ديال وزارة الصحة، الحمد لله. الا بغيتي تبيعي وتشري في المنتوجات ديالنا كوني على يقين انك في المكان المناسب، حيت السيد او السيدة اللي غادي يتقدى عندك غادي يبقى كيجي عندك دائما. وهذه هي الاولوية ديال شركة مايفا بيجو، انها كتبحث دائما على الجودة ثم الجودة ثم الجودة. عندنا شهادات حقيقية من الناس الحمد لله اللي جربوا المنتوجات ديالنا ولقاو الاستحسان ديالهم. بطبيعة الحال كاين منتوجات للتزيين، فكاين plaqueur حر بالطابع مغلف الدب عيار 18 عليه الضمان ديال 10 سنوات. كاين حقائب نسائية بطبيعة الحال اللي هما الجلد ديال ايطاليا، فمنتوجاتنا متنوعة. كاين سوايع من ماركة سيلسيور، الحجر اللي مرصعين به هو ديال تشواروفسكي، عليهم الضمان ديال عام على الموتور. اما بالنسبة لل plaqueur فعنده الضمان ديال 10 سنوات. كذلك عندنا l'acier inoxydable، هاد l'acier هذا جايبه الشركة هو من فرنسا. تشكيله خطيرة من شركة مايفا بيجو اللي كتخليك كتسجلي فيها ب0 درهم، كتستافدي من 35% اللي هي نسبة مهمة ومهمة بزاف ديال الربح. بغيتي تبيعي وتشري اهلا وسهلا، بغيتي تكوني الفريق كذلك وتحصلي على الخلصة الشهرية اهلا وسهلا، بغيتي انك تسجلي معنا تسجيل راه فابور، مرحبا بك اهلا وسهلا. الشركة مميزة لا من حيث التعامل ديالها، لا من حيث les commandes اللي كيوصلك في الوقت، لا من حيث ال service ديالها، لا من حيث الخلصة ديال الاعضاء اللي كيخدموا على ال parrainage اللي هو التسويق الشبكي. كل شيء مميز في شركة مايفا بيجو. والميزة الكبيرة والكبيرة بزاف هي المنتوجات ديالها اللي علاجيين اللي تجميليين، الحمد لله علاجيين، حيت عالجوا لنا بزاف ديال المشاكل في البشرة ديالنا والشعر ديالنا كذلك، ولله الحمد والشكر. اللي بغات تسجل معنا كنقولها ونعاود، تسجيل راه فابور، نسبه الربح 35%، المكملات الغذائية عليهم 30%، تسجيل. فابور. اهلا وسهلا بكل الاعضاء، والحمد لله les équipes ديالنا كاملين تحت رئاسة مدام خديجه، هاد كيتعاونوا مع بعضياتهم وكيعطيو المعلومة لبعضياتهم وكيمدوا يد العون لبعضياتهم. الحمد لله اي وحده دخلت معنا لشركة مايفا بيجو ما غاديش تندم، انما غادي تكون فرصة لانطلاقه جديدة. بطبيعة الحال الا بغيتي تبدلي احوالك، بغيتي تغيري احوالك، مرحبا بك. الا بغيتي عندك وقت الفراغ وبغيتي تعمريه، كذلك الا كنتي ام وجالسه غير في الدار ممكن تخدمي على راسك، ممكن تكوني واحد salaire مميز اللي يخليك تحسي براسك مفيدة في المجتمع. بطبيعة الحال كنتي بياعه وشرايه، اهلا وسهلا. كنتي موظفة وباغا تزيدي الدخل ديالك، اهلا وسهلا. هذه فرصة عمل لكل امراة، كل امراة باغا تكون راسها، باغا تبدل راسها، اهلا وسهلا بك. حنا تبدلات شخصيتنا 180 درجه بفعل هذه الشركة هذه بطبيعة الحال، حيت الحمد لله لقينا راحتنا، منتوجات زوينين، الخلاص في الوقت وكل شيء مميز. مرحبا بكم واهلا وسهلا بكم في هذه الشركة هذه اللي هي شركة مايفا بيجو. مايفا بيجو كترحب بالجميع، منتوجات متنوعه، تسجيل فابور، نسبه الربح 35%. هادو هما الشامبوانات اللي انا دويت عليهم. كاين شامبوان ديال علاج القشرة، ها هو ديال الازير، راه المنتوجات ديالنا طبيعية وراه ما فيهمش البارابين، ما فيهمش السيليكون. وبطبيعة الحال هذا ديال الارغان بالنسبة اللي عندها المشكل، اللي عندها الزغبه ديالها جافة او اللي واخا تكون عادية. انا عندي الزغبه ديالي عادية وكنستعملو ولقيت عليه واحد الراحة تبارك الله ما شاء الله. منتوجات شركة مايفا بيجو ولا اروع. اللي خدا من عندك شي حاجة كيرجع ياخذ من عندك حوايج وحدين اخرين وكيجيب لك clients اكثر. فاللي بغات تخدم على راسها، اللي بغات تعمر بزطامها، اللي بغات تخدم على التجارة، مرحبا بها.